بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا السيد الرئيس، شكرا السيد النائب المحترم. الأرقام اللي كاينة السيد النائب هو إلى غاية غشت 2013 عندنا 40 ألف دوار، 40.320، 20 مليون ديال 20 ألف مسكن، 2.667 مليون مسكن معذرة، 12 مليون نسمة والنسبة دالربط 98.38%. بطبيعة الحال النسبة دالربط الحقيقي اللي مرتبطة بالعدد ديال السكان تناهز 90%. الآن وصلنا لواحد المرحلة اللي بقات فيها بطبيعة الحال المناطق اللي هي صعبة، غادي نخصصو ليها تقريبا واحد 4.5 المليار ديال الدرهم باش تم الكهربة ديال 5350 دوار و153 ألف مسكن، 5000 مدرسة و250 مستوصف و2000 مسجد، باش يمكن لينا نرفعو هاد النسبة هادي ديال الربط الحقيقي للنسب ديال 95 حتى ل 97%. شكرا السيد الرئيس.